وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله القائل فيما صح عنه: طلب العلم فريضة على كل مسلم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ضربوا أروع الأنبياء في طلب العلم حتى صاروا النجوم، من يهتدي بهم وقادة في الخير يقتدى بفعالهم، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، لقد رفع الإسلام من شهر العلم وأهله، وذلك من خلال كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما من الكتاب العزيز قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وواضح من خلال هذه الآية الكريمة أن القيمة التي جعلها الله عز وجل وسيلة للترجيح بين خلقها هو العلم. ولما رفع الله المؤمنين خص العلماء منهم بفضل الدرجات، فقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ولم يعد بالله جل جلاله نبيه بإزدياد من شيء سوى العلم، فقال تعالى: وقل رب زدني علما. ومن الآيات القرآنية دالة على شرف العلم ومكانة أهله ما ورد بالاستشهاد الله عز وجل ليبغضون غيرهم على أجر مشهود، وهي كلمة لا إله إلا الله. قال: شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. كما بين الله عز وجل في القرآن أيضا أن الفرق بين العالم وغيره كالفرق تماما بين الأعمى والبصير. قال تعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. هذا في القرآن الكريم. أما من السنة المطهرة يكفي أن الخير يتكون في تعلم القرآن وتعليمه، كما قال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وحسن النبي صلى الله عليه وسلم مهمته في التعليم، فقال: إنما بعثت معلما، وجعل العلم طريقا موصلا إلى الجنة، فقال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. لذلكم أيها المسلمون، من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما معا فعليه بالعلم. ولله در من قال: فليس المرء يولد عالم وليس أخو علم كمن هو جاهل، وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه الجحافل، وإن صغير القوم إن كان عالما كبير إذا ردت إليه المحاكم. وقال الآخر: رأيت العلم صاحبه كريم ولو ولدته آباء لآمه، وليس يزال يرفع إلى أن يعظم أمره القوم الكرام، ويتبعونه في كل حال فراء الضأن تتبعه السوام. فلولا العلم ما سعدت رجال ولا عرف الحلال ولا الحرام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.